أهلا بكم. في الجزء الماضي تحدثنا عن اتهام البخاري للنبي بأنه كان مسحورا، وأنه سحره أو عمل له عمل واحد يهودي اسمه لبيد بن الأعصم. اتهام النبي بأنه مسحور سبق أن حدث هذا الاتهام للنبي من مشركي مكة، والله سبحانه وتعالى حين يتحدث عما كان يحدث من المشركين للنبي كان لا يحدد هذا بالزمان والمكان، كان لا يقول مثلا وقال مشركو مكة كذا وقال منافقو المدينة كذا، ولم يقل مثلا وقال الكفرة من قريش كذا، وإنما يقول الذين كفروا الذين أشركوا المشركون الكافرون، يتحدث عنهم كصفات. والمقصود يعني بهذه الصيغة من الوصف بصفة معينة أن هذا الوصف يعني يخرج عن إطار الزمان والمكان، بحيث أن ما كان يقوله مشركو قريش سيأتي مشركون آخرون يكررون نفس الكلام. فهذا من إعجاز القرآن الكريم في أنه يجعل الحادثة التاريخية المحددة بالزمان والمكان والظروف يحولها من أسر الزمان والمكان إلى أن تكون حادثة عظة تتكرر في أي مجتمع يكون فيه كفر ويكون فيه شرك، ويكرر المشركون في هذا المجتمع أو ذاك نفس ما كان يحدث في عهد خاتم النبيين. بتطبيق هذا على قول البخاري هنا نجد إعجازا، وقلت في الجزء السابق أن القرآن الكريم تحدث مقدما بعد لكي يثبت أنه بعد نزول القرآن الكريم سيأتي من سيقول من المشركين نفس الكلام. الله سبحانه وتعالى في سورة الفرقان يتحدث عن المنافقين. سورة الفرقان سورة مكية. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه، يتهمون القرآن بأنه إفك افتراه وأعانوا عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا، وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. قل ربنا برد عليه قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما. وربنا سبحانه وتعالى ذكر كيف كانوا يتندرون عن النبي. طبعا النبي عليه الصلاة والسلام كان شخصا عاديا، يعني هو ما كانش جاي ومعاه ملائكة ومعاه جبريل، لا، كان رجل عادي يأكل الطعام ويمشي في الأسواق. هم يتصورون النبي تصورا إلهيا أنه هو راجل مقدس وأن كذا كذا كذا، فحين رأوا يرون النبي شخصا عاديا فكانوا يتندرون عليه. وربنا سبحانه وتعالى يورد هذا وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها. تعامل انه ده نبي. طب ما لو النبي ما كان فين بقى ياكل الطعام ويمشي في الاسواق ويدور على رزقه؟ طب المفروض بقى كان نبي ربنا يبعت له كنز ولا يعمل له حديقه ويعمل له ارض ويبقى تمام التمام. وبعدين قالوا حاجه مهمه قوي، وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. الظالمون المشركون بتوع قريش، مش بس المشركون بتوع قريش، ده اللي هيأتي برضو إنهم يتهمون النبي بأنه رجل مسحور. فربنا سبحانه وتعالى يرد عليهم ويقول، يخاطب النبي فيقول انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. الرد على حكاية ان هم يتهمون النبي بأنه مسحور، ان ربنا بيقول شوف بص انظر كيف ضربوا لك الأمثال، شوف بيضربوا لك الأمثال ازاي، وهم ضلوا بهذا وبعدين لن يستطيعوا سبيلا، لأن القرآن الكريم محفوظ من لدن الله جل وعلا. هذا ما جاء في سورة الفرقان. ربنا سبحانه وتعالى بيرد على من يتهم النبي بأنه مسحور بأنه هو أنهم ضربوا له الأمثال وأنهم ضلوا وأنهم لا يستطيعون النيل من حفظ الله للقرآن الكريم، لأن اتهام النبي بأنه مسحور معناها تشكيك في تبليغه للوحي. يتكرر هذا نفس الاتهام
ونفس التعليق بتاع ربنا يتكرر في سورة الإسراء. وبرضه بمناسبة الحديث عن القرآن وحفظ الله سبحانه وتعالى للقرآن، وأنه القرآن هو وحده، يعني تذكر الله وحده في القرآن وحده. فربنا سبحانه وتعالى يقول لك إيه؟ وإذا قرأت القرآن في سورة الإسراء الآية 45 وما بعدها: وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. لا إله إلا الله. والله هذه الآية الواحد بيشوفها فعلا يعني يرى إعجازها في الناس. يعني الجماعة السلفيين اللي كانوا بيجوا يناقشوني زمان لما كان عندي وقت وكان عندي صحة، وأجيب لهم آيات قرآنية ما فيش فايدة. ليه؟ لأن في حجاب بينه وبين القرآن الكريم. فربنا سبحانه وتعالى يقول لك: وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. يعني أنت يعني مهما تقول هو ما بيسمعش، في حجاب على قلبه. الشيطان قاعد جوه ومتحكم في قلبه وفي عقله، ومهما تقول الكلام ما بيوصلش. زي ما ربنا سبحانه وتعالى ويقول عنهم: وان تدعوهم الهدى لا يسمعوا في سورة الأعراف وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون. يعني بصص لك كده ومش شايفك. ليه؟ لأنه ما بيسمعش وما بيشوفش، لأنه أعمى القلب. شوشو اللي هو الشيطان، أنا بدلعه يعني بسميه شوشو، متحكم في قلبه وعمل أكنة على قلبه. فربنا سبحانه وتعالى يقول: وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا وفي آذانهم وقرا. شوف بقى تكملة الآية عشان خاطر الناس اللي هم بيقول لك القرآن والسنة والقرآن. بيقول لك: وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. إذا ذكرت ربك في القرآن وحده، كلمة وحده دي بترجع إلى ربك وترجع للقرآن. يعني معنى إذا ذكرت ربك وحده في القرآن وحده، يعني كما أنه لا يوجد إلا رب واحد جل وعلا، لا يوجد أيضا إلا قرآن واحد، حديث واحد. كما تؤمن بالله الواحد تؤمن بالقرآن الواحد، بالحديث الواحد، بأحسن حديث، فبأي حديث بعده يؤمنون. فمن أجل ذلك إذا ذكرت ربك في القرآن وحده بيزعلوا منك. زي ما ربنا يقول في سورة الزمر يعني: وإذا ذكر الله وحده أزت قلوب الذين وذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون. يعني تذكر ربنا وحده يزعل، لكن تذكر بقى المشايخ وبتاع والسنة والكلام ده ينبسطوا أو. فهو مجرد ما تذكر ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. وبعدين ربنا سبحانه وتعالى يقول لك: نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى. ربنا بيقول احنا عارفين هم بيقعدوا مع بعض بيقولوا إيه، يتناجون بإيه. إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. يعني نفس الكلمة نفس الاتهام، هم بيقعدوا مع بعض يقولوا الراجل ده مسحور، الراجل ده واحد عامل له عمل وكل عقله. إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. وبعدين ربنا سبحانه وتعالى يرد بنفس الرد اللي في سورة الفرقان، يقول: انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. الآية 48 من سورة الإسراء. يعني ربنا سبحانه وتعالى ما قالش إذا يقول الظالمون بتوع مكة، لا، ساب الظالمون، يعني معناها كده أن الظالمون في أي زمان وفي أي مكان سيرددون نفس الكلام. وهذا الإعجاز تحقق في البخاري، فجاء البخاري على سنة كفرة قريش يتهم خاتم النبيين بأنه كان مسحورا. هنا بقى نعيد ونؤكد ولا نمل. البخاري يتهم النبي بأنه كان مسحورا، شأن الكفرة في عصر النبي. بالتالي هنا عداء للبخاري، عداء البخاري لرب العزة ولرسوله الكريم. موقفك أنت أيها السلفي، هل تؤيد رب العزة ورسوله الكريم ضد البخاري،
أم أن تؤيد البخاري ضد رب العزة؟ ربنا سبحانه وتعالى يقول: وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا. صدق الله العظيم، ونلتقي مع حلقة قادمة إن شاء الله. عليكم السلام.